جيت افول بنزين، بس هنا ما خلاني افول، يقول لي انا افول لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في بقالة الحرمين ميني ماركت. هذا فطور اليوم، خل اكل سريع واطلع. السلام عليكم، يا اهلا بكم بيوم جديد. الجو اليوم عندنا مطر، ادري بس خفيف اليوم. سقيت النباتات مالتي هسه قبل لا اروح للمختبر للعرض التقديمي مالتي. راح اطلع لواحد من الاسواق، محتاج بعض الشغلات. نشوفكم هناك حتى اقول لكم شنو محتاج. كالنحل يلاقيك رحيقا ويعود سموا وبريقا. جيت افول بنزين، بس هنا ما خلاني افول، يقول لي انا افول لك. بنزين 95. هاي كلها بنايات جديدة. أنا جاي هنا على هذا مايدن، يسموه بوكيت جنبول. جيت هذا المول اسمه بوكيت جنبول complex. جاي ادور جمعة الالكترونيات. هو بي اسواق همين، يعني تجارية اسمها مايدن، وبي اجهزة تليفون، بجنط، بملابس، مطاعم. انا جاي ادور ذاكرة للحاسبة storage. لقيت هنا نوعيتين، هاي 2 تيرا بايت و 4 تيرا بايت، حتى 5 تيرا بايت اكو. هاي اسعار، هاي مثلا 4 تيرا بايت 600، 380. ايضا هناك اكو قسم كلها صالونات مال النسائية، ايضا الطابق الخامس او الرابع. هاي الاسعار مالتهم مثلا. ايضا عندهم هنا الملابس كثيرة، محلات، واسعارها جدا رخيصة. صح هذا معزل، بس مثلا سعر القطعة 10 رينجت. هناك اللي قدام اكو 5 رينجت مثلا سعر القطعة ذاك المحل. هذا يعني حاليا بالطابق الرابع. دورت غير storage او غير محل ما لقيت، هذا انسب شيء تقريبا، اللي هو external HDD. صح مو اسرع شيء، بس لكن السعة مالته عالية، وما يهمني السرعة، أنا يهمني السعة اكثر شيء. Second floor. First floor. اشتريت الذاكرة، سعرها 600 رنجت تقريبا، 4 تيرا، ان شاء الله تكفيني هاي الفترة. ما ادري اذا الصوت واضح او لا. لقيت من هذا اللاصق، هذا احتاجه، انه يخرب الحائط. سعره 2.5 رنجت، رخيص كلش. يلزق الاوراق مثلا على الحائط او على الباب او على شيء. هذا قسم البهارات عندهم. هنا عندهم قسم مال اكل جاهز. هذا قسم الخضار، بصل. هاي بعض الاسعار عندهم. دجاج، هذا صدر الدجاج الكيلو ب15.5. هاي الاسماك. كالعادة اخذت خس ولقيت بصل وكرفس. يوم الجو حار حيل. حاسبتي مقبطة، وهذا الهارد الجديد بديت انقل عليه الملفات. رجعت للسكن، نزلت الغراض، سويت لي سناك وقهوة. هاي لفة مال دجاج ملفوفة بورق الأرز وياها عصير تفاح. سأخلصها واطلع للجامعة ان شاء الله، اشوفكم هناك. ما لحقت اصور لكم او اخلي الكاميرا قبل ما يبدي ال presentation. خلصت هاي حاسبتي، هنا كنت اسوي ال presentation. المهم خلصت هسه، بس وصلت قبل دقيقتين 3 من وقت ال presentation. كنا متفقين الساعة 3، بس خل اروح اصلي العصر وارجع. يلا خلصت، هسه طالع للبيت، بس خلنا نمر للبقالة العربية اول ناخذ شاورما منه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في بقالة الحرمين ميني ماركت للمواد الغذائية والمنتجات العربية. يتوفر لدينا كل شيء من المواد العربية، التمور، العطور، العصائر، المكسرات، الفاصوليا، الفول، الأجبان، الاندومي، المعمولات، القشطات، الحليب، كل شيء متوفر لدينا. ولدينا خبز fresh كل يوم نسوي الروتي، الخبز. لدينا مخبز داخل، لدينا الشاهي، ولدينا الكريم كراميل، ولدينا هذا حق الشاهي، حق القهوة. أين أنتم؟ لدينا freeze، ملوخية، بامية، هذا الكنافة، كل شيء متوفر لدينا. حياكم الله أي وقت. نفتح الساعة 9 الصباح ونغلق الساعة 11 ليلا. كل شيء متوفر لدى الحرمين. العنوان قدام ال USM، قدام مسجد ملك خالد. شوفوا هذا البهارات، البهارات جميع أنواعها وأشكالها متوفرة لدينا. نومي بصرة، هذا يسموه العراقيين. هذا العصاير، لدينا العصاير هنا، كل العصاير، التين، ال apricot، التين الناشف، العصاير، التمر العجوة، التمر الصفاوي، الزبيب، حوالي 6 إلى 7 أنواع زبيب درجة أولى. مرحبا بكم أي وقت. العسل اليمني، لدينا عسل، يعني عسل تجاري، هذا للأكل، ولدينا عسل يعني عسل درجة أولى، عسل سدر وعسل مراعي وعسل سمرة، وجميع أنواع العسل اليمني متوفر لدينا. شكرا. خلصت التمرين هسه ورجعت، راح افتح حاسبتي واقعد امنتج. عندي مقطعين تقريبا خلصانه، بس ظل ال export وابدي بباقي المقاطع. همين اريد انقل البيانات من الحاسبه لل hard الجديد. اشوفكم ورا ما اخلص. الوجبه مالتي اليوم Caesar salad، بس هاي الصلصه انه صحيه بدون مايونيز. خلصت الوجبه مالتي ورحت على اساس امنتج، بس ظليت ارتب بالملفات. ان شاء الله على باكر هيك يكون انتهى يومي. اشوفكم باكر ان شاء الله بفيديو جديد. لا تنسون تكتبون في التعليق حلو. اشوفكم باكر، تصبحون على خير. نسيت هذا الاسبوع اسوي التخطيط يوم الاحد، بعدني انقل الملفات تذكرت انه اني ناسي اسوي التخطيط مالتي مال هذا الاسبوع. على باكر ان شاء الله اسويه، لان همين كان معتمد على المناقشه مالت اليوم. الحلو بماليزيا وين ما تطلع تقدر تصلي، لازم تلقى مسجد.